Bonjour chers élèves. Donc غادي نشوفوا جميع les questions les réponses ديال أنتيغون. ديجا درت les questions les réponses ديال البرولوج. درت ديال لا سين 2 اللي كان فيها لا نوريس وأنتيغون، يعني فاس ا فاس أول لقاء ما بين أنتيغون ولا نوريس، يعني الخادمة ديالها وبيان مربية. دابا غادي نشوفوا ما بين أنتيغون أختها إسمان بليس واحد لو بتي ريزومي، غير نعرفوا يعني هاد لاسين على ايش كتهضر، مي غادي نتعمقوا مزيان في الاسئله والاجوبه باش حتى اللي ما قراش لاسين هي من خلال الاسئله والاجوبه غادي يكون عنده معلومات مزيان. يعني جميع الاسئله ممكن تحط في الامتحان على هاد لاسين. دونك هنا واحد لو بتي ريزومي لو ديالوغ اونتر أنتيغون et إسمان. إسمان se lève tôt، فقط بكري إسمان. il cherche أنتيغون، باش تقلب على أنتيغون et la trouve avec la nourrice، لقاتها مع لا نوريس. La nourrice est étonnée en voyant les deux sœurs debout، صدمت ملي شافت هاد الجوج خوت فايقين à une heure pareille، يعني ما خصهمش يفيقوا بما ان هي لابوني الاولى خصها تنوض وتقاد لهم ماكله. دونك أنتيغون fatiguée de sa sortie nocturne، يعني عيات بداك الخرج اللي خرجتها نوكتورن هي الليليه. دوموند ا لا نوريس، طلبت من لا نوريس دو لوي ابورتي دو كافي، قالت لها سيري جيبي لي كافي. دونك صافي بقات المواجهه ما بين إسمان وأنتيغون. غادي نشوفوا دابا يعني الحوار اللي دار بيناتهم. كي انكييت لا نوريس او سوجي دانتيغون، يعني في البدايه كي شنو اللي مقلق ليا بعدا لا نوريس او سوجي دانتيغون. La nourrice علاش مقلقه؟ دونك il n'a pas l'habitude de voir les deux sœurs princesses se lever tôt، يعني ملي شافت حتى إسمان فايقه يعني تقلقات بزاف، يعني ماشي من العاده ديالهم انهم يفيقوا. Comment qualifiez-vous le début de ce face à face entre les deux sœurs؟ كيفاش نقدروا نعطيو نعتو هاد البدايه ديال اول لقاء face à face، مواجهه يعني entre les deux sœurs. Donc le début montre que la relation entre elles est froide، اولا العلاقه بيناتهم بارده. Qu'ils ne sont pas en accord total، انهم ما متفقينش في مره sur un sujet qui reste pour le moment secret، يعني واحد السوجي اللي هو لحد اللحظه مازال هو سر ولا نوريس ما عارفاش. et qu'il est préoccupe sérieusement، هاد السوجي شاغلهم بزاف. دونك هذه هي العلاقه بيناتهم انهم ديجا هما اوبوزي، يعني كل وحده وعندها كاركتير ديالها. relever un anachronisme. دونك هاد anachronisme c'est-à-dire une confusion de date، يعني واحد المفارقه تاريخيه كتكون une époque de ce qui appartient à une autre. دونك هنا شنو كانت عندنا داك الكلمه ديال لو كافي. Quelle forme va prendre ce face à face entre les deux sœurs؟ شنو هي لا فورم اللي غادي ياخذ هاد الفاس ا فاس entre les deux sœurs؟ يعني لا فاس ا فاس va prendre la forme d'une confrontation، يعني كيفاش بان لينا هاد المواجهه بيناتهم بحال كونفرونطاسيون، بحال الصراع يعني عا كيتقاتلوا تما وشاك في va tenter de convaincre، يعني الكونفرونطاسيون مواجهه بيناتهم، كل وحده باغا تقنع الاخرى convaincre l'autre par des arguments sentimentaux ou logiques، يعني كل وحده كتجبد واحد دي زارغيمون ديال الاحساس ولا المنطق، المهم كتحاول تقنعها، وحده كتحاول تقنع لوطخ حتى هي كتحاول تقنع بدي زارغيمون. شنو هو هاد السر اللي بيناتهم؟ كيل سوكري بارطاج لي دو سور، شنو هو اللي مقاسمين هاد السر اللي عندهم؟ دونك لو سوكري هو لونتيرمون دو كادافر دو بولينيس، انهم غادي أنتيغون بغات تدفن لو كادافر، يعني الجثه ديال خوها بولينيس اللي هو خوهم بجوج. دو كيل في بارل أنتيغون كون il n'est pas envie de vivre، يعني ملي قالت لها انا ما عنديش الرغبه نعيش، هنا حياه كانت باغا أنتيغون. دونك أنتيغون il aimait vivre mais pas la vie qu'on lui propose، هي باغا تعيش ولكن ماشي هاد الحياه اللي هما فارضين عليها. pour elle le devoir moral est plus fort que la vie، بالنسبه ليها الواجب والاخلاق حسن من la vie qu'on lui propose. quelles sont les oppositions entre les deux sœurs؟ يعني شنو هما التناقض اللي بيناتهم بجوج، يعني اللي بيناتهم. اولا أنتيغون كوراجوز، شجاعه، غيفوز، ديتيرميني، تيتو يعني عنيده، اكستريميست، ne veut pas réfléchir ما باغاش تفكر، ني كومبروندر لا تفهم، يعني باغا دير اي قرار بالزربه تاخدو. forte libre قويه، refuse la vie misérable des adultes. mais au contraire إسمان peureuse، يعني ماشي كوراجوز، يعني كتخاف، خوافه، رياليست يعني غادا مع الحقيقه ما كتحلمش، هيزيتونت متردده، اوفيرتو ديالوغ تقدر تسمع الاخر، هي الاخرى غير كالم، il réfléchit il comprend son oncle، ولكن وكتفكر وعارفه بلي هذا القرار خاطئ وان لونكل ديالها يعني صعيب ما يقدرش يدير شي قرار يعني ضد ديالو. فيبل accepte la vie dans sa simplicité quotidienne،
قابلة للحياة العادية، يعني ما كتشوفش بعيد، المهم تكون عندها عايشة السعادة في القصر، هي ما كتفكرش، ما عندهاش أفكار بحال أنتيغون. Pourquoi Antigone évoque-t-elle les souvenirs d'enfance؟ علاش ملي في داك الحوار بقات كتجبد معاها الذكريات ديالها ديال الصغر؟ دونك أولا pour montrer que les adultes ne lui laissent aucune marge de liberté. تبين لها أن في الأول كانوا كيحكموا فيها وملي كانت هي صغيرة وما كانوا مخلينش ليها الحرية. Il refuse les ordres d'adultes. أنا ما الأول وهي كانت كترفض هذاك الأوامر ديال لي زادولت اللي كبر منها، يعني هي كتبغي تاخد قرار تطبقه بلا ما تفكر، يعني ما تسمع حتى شي واحد. Quelle est la caractéristique générale du dialogue entre les deux sœurs؟ دونك هاد الكاركتيرستيك باش كيتميز ليا الديالوج ايت ان ديالوج دو سور ديال، يعني شي واحد ما كيسمع السمك، الاخرى كتهضر على القرارات ديالها والاخرى كتهضر بوحدها، وحده ما باغا تسمع الاخرى. aucune des deux sœurs ne veut comprendre l'autre. حتى وحده ما باغا تسمع الاخرى، كل وحده وكتهضر على، يعني كل وحده كتعطي الراي ديالها. quel est le sujet de conversation des deux héroïnes؟ héroïne دونك quel est le sujet de conversation؟ شنو هو السوجي اللي كانوا كيهضروا عليه؟ دونك كانوا كيهضروا على لونتيرمون دو بولينيس، الدفن ديال بولينيس، اي لا ديزوبيسونس، يعني انها ما غاداش تطيع، يعني شي واحد اوبيسون، هنا ديزوبيسون غير مطيعه. quel est le point de vue d'Ismène؟ دونك شنو هو وجهة نظر ديال إسمين في هذا الموضوع هذا، يعني من خلال الكونفرساسيون اللي دارت بيناتهم هاد الفاس فاس. دونك إسمين نو فو با لونتيري، ما بغاتش تدفنو، مي اوبيير او روا، ولكن باغا تطيع لو روا اللي هو كريون. il dit c'est une bêtise، يعني الكلمه اللي كتدل على انها ما باغاش هي هادشي غير بساله. quelles sont les raisons qui la poussent à ce choix؟ بالنسبه لإسمان شنو هما الاسباب اللي خلاوها، يعني بوركوا، شنو هما الاسباب اللي خلاوها تختار انها ما تدفنش الاخ ديالها؟ دونك اولا il se soumet aux ordres du roi، يعني كطيع الاوامر ديال الروا، car la ville est d'accord avec lui، المدينه كلها متفقه معاه، et qu'il a peur de la souffrance، وما باغاش تعاني. ils ne sont pas la force de s'opposer، يعني ما كتحسش بان عندها القوه انها تضاد معاه، car il est jeune fille et n'est pas courageuse، حيت هي جون وماشي شجاعه. quel est le point de vue d'Antigone؟ وبالنسبه لأنتيغون شنو هي لو بوين دو في، يعني شنو وجهة النظر ديالها في هذا لو سوجي هذا؟ دونك أنتيغون ريفيز دو ترو ريفليشير، ما رافضه انها تبقى تفكر بزاف وتفكر في المستقبل، اي اكسبت سون دوفوار، هي باغا دير الواجب ديالها اللي هو الفالونتيغي اي دي زوبيير، انها غادا تدفنو. comment comprenez-vous l'expression c'est comme cela que ça a été distribué؟ أنتيغون قالت لها في واحد السيتاسيون، واحد العباره قالت لها سي كوم سا كو سا ايتي، هادشي هكا كيما توزع، يعني هادشي اللي عطا الله كما كنقولوا حنا. سولا سينيفي كونتيغون دوا جوي سون رول، ان صافي هي هادشي توزع ان انتيغون غادا دير الدور ديالها. دونك هاد لا بياس ديال انوي جون انوي اي لا نيغاسيون دو ديستان، يعني كاين شي حاجه سميتها قدر. دون لي ريبليك دونتيغون quelles sont les phrases qui expriment sa position؟ في الجمل ديال أنتيغون، يعني ديك الريبليك هما لي فراز، شنو هما لي فراز اللي كتبين ان الوضعيه ديالها من هاد القرار هذا، انها رافضه وانها غادا تدفن. دونك جو نو فو با افوار ريزون، قالت لها انا ما باغاش يكون عندي الحق، يعني انا صافي داكشي اللي قال لي راه غنديرو. جو نو فو با كومبروندر ان بو، موا جو سوي با لو روا، انا ماشي هو لو روا. il ne faut pas que je donne l'exemple، يعني ما قالتش ما خصنيش نعطي ليكزامبل، زعما ما تكونش شي واحد شخصيه اكزومبلير ويتبعوها، يعني باغا دير لي قال لها راسها. انا من لو دوفوار ديالها انها خصها تدفن الاخ ديالها. كيكسبريم لا ديرنيير اكسكلاماسيون، اخر اكسكلاماسيون قالتها انتيغون، قالت بوفر إسمان. دونك هاد الاكسكلاماسيون علامه تعجب شنو كتقصد بها؟ Le mépris qu'Antigone a du monde et des adultes et qu'Ismène défend dans cette conversation، يعني الاحتقار، انها محتقراها وان إسمين متبعه هاد الشيء ديال الناس كاملين. دونك هنا واحد ريكابيتولاسيون، يعني شنو علاش هضرنا. دونك هنا لي دو سور سوبوز، مختلفين تماما معارضين. إسمين سو مونتر ريزونابل، كتبان ريزونابل يعني عندها لا ريزون الحق، كتفكر. il faut obéir aux lois de la cité mais son argument est motivé par la peur de la mort، ومن بين لي زارغيمون ديالها اللي كتدافع بهم انها هي خايفه من لا مور. مي أنتيغون نوبيي كا سا كونسيونس، ولكن أنتيغون ما il transgresse، يعني كتفرونشي، يعني تجاوزات l'ordre de Créon par devoir fraternel. Mais ses propos sur son enfance montrent aussi qu'il a toujours été rebelle à toute forme d'autorité، وأنها هي ما عندهاش مع اللي كيحكم فيها وداك السيطرة.